قلت له كان يجينا ويبقينا يقعد عندنا. انا مجي يجي من الجزائر يقول لك اختي راها قريبه للجامع، نبقي الصباح انا نمشي للجامع نصلي قريبه له، يرقد عندي ويمشي يصلي ويجيني، ويبقى ابن عمه قاع يشوفها ويتشع عند ابن عمه قاع يبقيها. كل عام يجي؟ كل عام يجي. كان يبقى نسحو حنا نشهو ونقولوا الدهان ونقولوا شني والو خطيه، نبقوا نشو نذبحوا نشوله وقاعد يبقي هو. هذا مشي، هذه هي. يبقى برا ولا الداخل؟ يبقى برا خير من داخل. يبقى كي هاك يمشي، يبقى الخيمة، يبقى الشوي، يبقى يجمع كي هاك ويبقى شايها برا. شوف كبار، شوف كبار ويبقى واه فرح ولا تخلق موت ولا دائما يجينا. عمره ولا يغيب علينا؟ عمره ما يغيب علينا والو، خلاص تدته الموت ما غيبش علينا خلاص. وتلفوا بيناتنا قاع كل عندنا. هيا كان يجيني خويا يحن فيا ويبقيني وما يخطينيش كاع، ونمشي ونلقي كذاك نبغى نحوسه، كانت بيناتنا الحنانه ويمشي ويجي عليا الله قال الحاج.